top 10 هواتف ترند لهذا الاسبوع، وعندنا 5 اجهزة جديدة في القائمة، وصاحب المركز الاول والثاني راح يصدمك. المركز العاشر احدث جهاز من شركة اونر تم الاعلان عنه في الصين، الاونر وين ار تي. والمركز التاسع من نصيب شركة شاومي، الريدمي نوت 15 برو بلس. والمركز الثامن وللاسبوع الثالث على التوالي جهاز الجالكسي الاي 17 محافظ على هذا المركز. واما المركز السابع عندنا ضيف جديد بهذا المركز، تكنو بوفا كيرف 2. واما المركز السادس عندنا جهاز الون بلس 15. واما المركز الخامس من نصيب الايفون 17 برو ماكس. وهسه top 4 هواتف ترند لهذا الاسبوع، وعندنا جهازين من شركة سامسونج. المركز الرابع عندنا الاس 25 الترا، والمركز الثالث جالكسي الاي 56، والمركز الثاني احدث جهاز من شركة اونر تم الاعلان عنه في الصين، اللي صار عليه هواي حكي من ناحية المواصفات والقيمة السعرية، الاونر وين. واما المركز الاول ترند لهذا الاسبوع هو احدث جهاز من شاومي، شاومي 17 الترا. صراحة جهاز بمواصفاته مخيفة. وهسه قولوا لي شنو رايكم بهاي القائمة، وهل اكو جهاز يستاهل يتواجد به؟ سلام.